حسبالك يا سمير متيني حسبالك. تلي فدرالية بسوريا ولا مركزية. تعال نحكي لك ايش صار اليوم. واليوم حط غوطين. انتوا اليوم راقبوا لي وجهه في اللايف، حيكذب كالعادي ويطلع اخبار. المهم ابو السوس قلت لي الجنرال مظلوم عبدي قائدكم حيلتقي مع رجب طيب اردوغان. ايه بيصير مو غلط، بس خليني احكي لك شو صار اليوم بلقاء قائدنا رئيس الجمهورية العربية السوري في تركيا. اليوم شفتوا التشكيلة اللي كانت قاعدة على الطاولة؟ وزير الدفاع، وزير الداخلية، وزير الخارجية من عنا، والقائد أحمد الشرع. هذا موال لحاله، هاي الصف بس شوفوا قاعدين على الطاولة عرف في قصة حتصير. وبالمقابل شفنا مين كان قاعد، قائد لعمليات الشمال كلها كان موجود. هذا بس رقم، هذا حطوه بالك. هلا في عملية جاي للجماعة، يعني انتم بدكم تفهموا ولا لا؟ وامريكا اليوم يا غالي شو قالت لك؟ قالت لك حان الوقت المناسب لانسحاب كافة العناصر الموجودين في سوريا. واليوم تسرب خبر انه وفد من الحكومة بمرافقة فريق من الامم المتحدة وفريق من التحالف الدولي وفريق من قاعدات أمريكية في شمال شرق سوريا. ليش؟ في عنا جون هنيك للإيداع صح؟ وفي عنا مخيم الهول، وفي عنا أكثر من قصة. اليوم تسلموا ملفاتهم، تسلمت الحكومة بشكل كامل. منجي لعند جماعة قسد. أمريكا مشان ما تقول لكم إنه نحن تخلينا عنكم، تجيكم بصورة ثانية. إيه شو بدكم؟ منا منصب مثل فهيم عيسى، نائب وزير الدفاع، نائب كذا. ايه من عيني. انتوا جاهزين تقاتلونا جماعة قنديل وكل شيء بيتعدى على سوريا؟ جاهزين تحموا سوريا؟ جاهزين تقاتلوا فلول النظام؟ جاهزين تقاتلوا اي حدا بيكون سلاحه خارج السلطة الدولي؟ اذا جاهزين والله يا جنرال مظلوم عبدي، امريكا بتحكي هذا الكلام. في لك منصب بالدولة محترم، مالك جاهز؟ زلتوا سلاح وعلى بيوت يلا بالحرف. هذا الكلام بالحرف. اما فدرالي ومركزي وما لكم انتم، مال يعني ما لكم صح، ما لكم يعني ما لكم صوت في المنطقه. يعني المناطق نحن بنعرف، بدنا نرجع بنحكي، نحن بنعرف لمين هي المناطق، كم حاره في القامشلي بس لكم. خلينا نكونوا كم ضيعه موجودين. مع ذلك فدرالي ولا مركزي بسوريا انساها، ما في. بقى وين كلامنا؟